اخوان كما كتشوفوا حنا جينا للدار غادي نفطروا، والفطور ديالنا الاخوان درنا الحيمات بالقوق وجلبانه كما كتشوفوا. احنا كنديروا وجبة واحدة، ما كنديروش كثرة التخربيق. بالنسبة لهذا الشيء اللي صايبت المدام راه ديال الدريات، هاد الكرواسه راه كياكلوها الدريات، وانا الخوت راه كنفطر ديما بحاجة واحدة، اما التقليه اما لحم الراس، المهم وجبة واحدة اللي كناكل. واليوم قررنا باش نديروا القوق وجلبانه، هادشي اللي كاين. غادي نضربوا ها كل بعدا كراويسه وكل. ياك ما نمشيش للطاجين direct ياك. نضربوا بعدا الضريبة بعدا نحيدوا علينا. غير هو هذا الشعب القوق والجلبان. بسم الله. واحسن حاجة كتعجبني الخوت هو العصير ديال الوالدين. شنو هو العصير ديال الوالدين؟ راكم عارفينه. شنو هو فاتحة؟ خيزو الليمون. خيزو الليمون. ديروا عواشقه ديال الخيزو بحال هكا، نخوي عليها الليمون بحال هكا. شوف ها هكا هكا فاتحة صوبي للدريات، كل واحد صوبي لي ديالو. هاد les quiches هذا لما نبقى ديال بنتي ديالك ديالي. عرا ليا دابا نضربوا المملحات والمسكرات. شوف شوف هذا هو العصير اللي غتستافد منه. خلينا من l'avocat ولا شي حاجة اخرى. بسم الله. انا الخوت ما عنديش مع هادشي، ولا فين كتشرح عيطتي الصراحة ناضي في هادشي ديال les quiches وهادشي ديال الطيبيطات عامرين. صح. هذا هو العصير ولا حي؟ شوفوا الحيمات واش طابوا ياك. الطاجيره صايبتو لنا المدام، والمدام الله يعطيها الصحة ديما كتكبر بينا، وديما كتصاوب لنا طويجنات، وديما دير لنا حيله زوينة. تاكل رزقك والله العظيم. لا تحية ليك صراحة، وتحية لبنياتي. رجعنا ياك. اللحم اللي باقي ما ذقناش عنده اونغول اش كاين. شوف هاد الحيمه كي دايرة. حتى شوف الله الا بحال الزبدة، شوف كيتفرتت. نديرو معاه شوية ديال العوق باش الطريبه تكون متكاملة. شوف نفرقوها بكويس ديال الليمون وقيصو. ضروري تحركوا بحال هكا باش تشرب. دابا بنادم اللي دار الماكلة بزاف ما ياكلش داكشي، كياكل وجبة وحده صافي ويشبع. والله ما دير وجبة وحده وتاكل وتشبع، علاش غادي تبقى تجيب؟ غدا ودير هذيك الوجبة الاخرى اللي غتحط هذاك النهار. دابا انا فاتحة واحد الوقت باش نحيد الضغمه من فمي الخوت، نحيدها ونعاود لكم. خصنيش نهضر والفم عامر ياك. الفم عامر والضغمه في الليل. ها عرفتي ملي كنت كنمشي للسوق كنبقى نجيب هوك ونجيب هوك ونجيب هوك ونجيب هوك، في الاخر اش كندير؟ كناكلو شي حاجة كنبقى نتشهى الخوت، غنبان لي في اللي بات لي نشريها.